تحية لكم والسلام عليكم. إثر وفاة المجاهدة جميلة عمران، أبرق رئيس الجمهورية السيد عبد العزيز بوتفليقة إلى عائلة الفقيدة برسالة أكد فيها أن جميلة أخرى من جميلات الجزائر وبطلاتها يرحلن عنا اليوم. إنها إحدى أيقونات الثورة المباركة المغفور لها بإذنه تعالى. جميلة عمران سليلة أسرة جهاد ونضال. إن الراحلة العزيزة، يضيف الرئيس بوتفليقة، أثرت وهي لم تزل يافعة ركوب الخطوب على حياة الدعة في سبيل تحرير بلدها، فحملت السلاح مع رفيقاتها وخضنا جميعا حربا ضروسا ضد عدو شرس، واستطعنا بهذا أقول فحملت السلاح مع رفيقاتها وخضنا جميعا حربا ضروسا ضد عدو شرس، واستطعنا ببراءتهن وحبهن للوطن وإيمانهن بدينهن وبقيمه السامية أن يصمدن أمام جحافل العدو. وتابع رئيس الجمهورية في رسالته أنها لم تضعف لجميلة إرادة ولا لان لها عزم في تأدية رسالتها الوطنية حتى حينما اعتقلت وسلطت عليها كل أنواع التعذيب والقهر. لقد صمدت وقاومت، فأدرك زبانيتها أنهم أمام طفلة بقلب أسد، فأصدروا في حقها حكما بالسجن وهي دون 18 من عمرها. وذلك دأب المحتلين مع كل الأحرار، غير أن يد الله فوق أيديهم، وبفضله كتب لها عمرا جديد بعد طول اعتقال وزجر وتعذيب، لتشهد حلمها يتحقق بجزائر سيدة مستقلة تسهم في بنائها وتشييد مؤسساتها. واستطرد رئيس الجمهورية قائلا إن غصنا وارفا انفصل اليوم عن دوحة رموز الجزائر ليتبوأ مقاما كريما في جنات النعيم بجوار رب غفور رحيم. ولا يحق لنا اليوم أن نبكيها، لا يحق لنا أن نبكيها، بل يجب أن نشيد بمآثرها وشمائلها كرمز خالد في سبيل الثورة الكبرى. تبقى قدوة للأجيال القادمة على مدى التاريخ، تلهمها عزة الوطن وسؤدده والدفاع عن مثله العليا وعن الوحدة والسيادة والرقي. وخلص الرئيس بوتفليقة إلى القول: فبقلب خاشع راض بقضاء الله وقدره أدعو منيبا إليه جلت رحمته العالمين أن يعطر رمسها ويكرم وفادتها ويغمر روحها بأنعام جنات الخلد، وأدعو أهلها ورفاق دربها نساء ورجالا أن يعتصموا بالصبر، معزيا معربا لهم عن بالغ العزاء وصادق الدعاء، داعيا المولى عز وجل أن ينزل على قلوبهم صبرا جميلا وسلوانا عظيما، وأن يعوضهم فيها خيرا وفيرا. وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون، أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. هذا وتم عصر اليوم تشييع جنازة المجاهدة جميلة عمران بمقبرة سيدي أحمد ببجاية بحضور عائلة الفقيدة والسلطات المحلية والأسرة الثورية وجمع من المواطنين. الفقيدة ابنة المناضلة الكبيرة جاكلين قروج كانت عضوا في جيش التحرير الوطني منذ عام 1957 بالولاية الثالثة، كما تعد واحدة من شبكة واضعات القنابل. المرحومة كانت في العاصمة، في مع البنات اللي داروا يعني الفدائيين من الفدائيين، وهي كانت فدائية درت يعني القنبلة في الملك بار، ومع تبعت وتكشفت وتصلت وجت يعني الولاية الثالثة اتصلت بصفوف جيش التحرير وكل 8 دقيقة. C'était ma sœur aînée, effectivement elle a participé à la lutte de l'indépendance dès les débuts. Je pense en partie entraînée par mes parents qui participaient également. En plus, elle a choisi. Je suis en train de regarder à la télé. Ça me rappelle. Un symbole supplémentaire. Elle ne s'est pas sacrifiée. Elle a participé à une guerre de libération.
elle a suivi son cœur, elle est arrivée ici à 9 ans, elle a vu ce qui se passait en Algérie, elle a vu les conditions des Algériens qui vivaient ici, et elle s'est totalement investie pour la liberté. الشهادات رصدها الزميل عبد الوهاب التفتيس. رحل جميلة عمران في هذا البورتري لنبيل حمدش. هذه هي صور اعتقال دانيال أو جميلة التي فجرت حانة الأوتوماتيك تحت مسؤولية زاهية بن خلف الله. يومها قادة الاستخبارات الاستعمارية اجتمعوا ليسوقوا صور نهاية التنظيم الثوري بالعاصمة، ولكن ذلك لم ينفع في شيء، مثل ما لم ينفع مع بن مهيدي والآخرين. جميلة عمران الجزائرية التي تنحدر من أصول أوروبية ولدت العام 1939 بفرنسا، ابنة المناضلة الكبيرة جاكلين كروج زوجة عبد القادر كروج المحكوم عليهما بالإعدام. التحقت بعد إضراب 56 بجيش التحرير الوطني، وانضمت إلى شبكة وضيعات القنابل إبان معركة الجزائر، فكان تفجير الأوتوماتيك وعمرها لم يتعدى 17 سنة آنذاك، لتلتحق بجبال الولاية التاريخية الثالثة بعد الخناق الكبير المفروض من طرف النضاليين عقب إضراب 8 أيام وتنظيم سلك الممرضات. دانيال مين أو جميلة عمران يلقى عليها القبض في نوفمبر 1957 بناحية درع ريح بضواحي الولاية الثالثة، وتبدأ رحلة التعذيب في سجون الاستعمار بداية من بابلوس وإلى غاية تحويلها إلى سجن ران بفرنسا. أطلق سراحها بعد التوقيع النهائي على وقف إطلاق النار في 19 مارس 1962. جميلة أكملت دراستها وتحصلت على ليسانس في التاريخ والجغرافيا لتعمل في سلك التعليم الثانوي، ثم تنتقل إلى جامعة باب الزوار وتعمل في نفس الفترة على تحضير دكتوراه دولة في التاريخ، وأصدرت كتابا بعنوان النساء الجزائريات وثورة التحرير، كما كتبت مجموعة من الأشعار تخلد فيها ذكريات الكفاح. جميلة عمران تعرضت لحملة شرسة إثر تواجدها بفرنسا، ونعيتت بكامل الأوصاف من طرف من يملكون ذهنية استعمارية، ولكن التاريخ مثل ما كانت تقول يعقد المستعمر، لأن الذين يحاربون من يأكلون من أرض ليست لهم هم في الواقع مزبلة التاريخ. جميلة، لقد كنت من الذين طردوا الغرباء من أرض ليست أرضهم. وداعا. في الدعوة استقبل الوزير الأول عبد الملك سلالة اليوم وزير الشؤون الخارجية والتعاون والجالية الكونغولية بالخارج جان كلود